السلام عليكم. في الحلقه ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نطرحوا الموضوع ديال لو طابلو ديال لي زيموليزاسيون. وفي هذه الحصه ان شاء الله نحاولوا نشوفوا كيفاش كندوزوا لي زيموليزاسيون، ولكن ماشي بالطريقه اللي كندوزوا مانيوال. دونك شوفوا كيفاش كنعمروا لو طابلو ديال لي زيموليزاسيون. هو لوجيسيال غيتكلف بلا ترانسفورماسيون ديال هذاك الشيء اللي كتبنا بدي زيكريتور كونطابل. دونك ماشي نتعدوا باش نسيزيو دو فوا، دونك نعمروا ديريكتومون لو طابلو ونامبورتيو لي زيكريتور ديريكتومون، دونك بلا باش نضيعوا. وهنا غنديروا دوكا لامبورطاسيون ديال لي زيكريتور ديال لاشا، سافي او مومون ديال لاكيزيسيون ديال ليموبيليزاسيون، و لامبورطاسيون ديال لي دوتاسيون اوز امورتيسمون اللي في الغالب تيكون فيهم طابلو كتير. دونك هنا باش ما نغلطوش او مومون نساو شي حاجه او لا نغلطوا في شي كريتور ولا شي حاجه. دونك هنا لو سيستيم اوتوماتيكمون تي امبورتي ديريكتومون. دونك اول عمليه كنجيو هنا لهاد لي زيكون هادو اللي تيبانوا لكم على هاد الشكل هذا. دونك عندنا كونطابيليتي، دوسيي دو كونطابيليتي اللي كنختاروا فيه لو دوسيي ديريكتومون. هنا كنكليكو بور شوازي لو دوسيي. دونك هنا خدنا بلو دوسيي تيس. دونك اون فوا تنكليكي هنايا، دونك كنمشي لهاد ليكون هادي. دونك هنا تيخرج لي جورنو اللي عندي باردون. دونك فاش يخرجوا هاد لي جورنو هادو، دونك في العاده تنجي هنا لي زاشا وتنسيزي هادوك لي زاكيزيسيون اللي عندي ولا. دونك هنا غنقلبوا هاد نديرو لانفيرس ديال الكريتور. دونك غنمشيو ديريكتومون لهنا لو طابلو ديال لي زيموليزاسيون. دونك اون فوا كنكليكي على هاد لو طابلو دي موبيليزاسيون تيخرج لي هاد لو طابلو. دونك اللي هنا كنلقى نورمالمون عندي هنايا في طابلو دي موبيليزاسيون عندي ليست، عندي لي زامورتيسمون، عندي لي زيموليزاسيون ديكزارسيس. دونك هنا انا نخدم هنا دونك لا جيستيون اللي غنخدم بها. ولكن اول عمليه غندير غنجي لهنا لهاد لي موبيليزاسيون باش نعمر دابور لو طابلو ديالي. دونك اول حاجه كنكليكي كيخرج لي لو طابلو على هاد الشكل هذا. دونك فوالا لو طابلو. دونك اول عمليه تنجي لهنا لهاد بلس، دونك بور اجوتي ليكريتور ديالي كنكليك على بلس كيخرج لي هاد لو طابلو. دونك اون فوا تيخرج هاد لو طابلو هذا تيطلب مني دي زانفورماسيون ا رومبلير هنا من ديريكتومون من لا فاكتور اللي عندي. دونك هنا لو كود ديال الموبيليزاسيون. دونك كنشوف اش من ايموبيليزاسيون هادي عندي. وبالنسبه لي زيموبيليزاسيون ديجا هضرنا عليهم في الفيديوهات في الفيديو السابق، هضرنا على لي تيب دي زيموبيليزاسيون. دونك هنا نخدمو باغ اكزومبل نقدروا نديرو واحد ان كونت ديال فري كونستيتيسيون باردون. دونك هنا لاحظتوا اون فوا عطيتو الكود ديال الايموبيليزي عطاني هو لامورتيسمون ديالو. غير هنا كنرد البال ان جميع هاد لي كونت اللي هنا خص يكون نفسهم. دونك هنا خاصني واحد 1، دونك كنزيد 1 كندير 0 0. هنا كذلك عندي لا كلاس 6 دونك سيتادير لو كونت ديال لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون اوز امورتيسمون. هنا لانتيتولي، دونك انا نقدر نعطي انا لا كلاس دونك ايموبيليزاسيون اون نون فالور اون نون فالور اللي تابع لي فخير. دونك لو ليو كندير المدينه باغ اكزومبل كازا، فاز، مراكش، سا ديبون لا فاكتور فين ندير ولا سا ديبون هاد لا بريستاسيون شكون اللي دارها ليا. دونك هنا جو مي جوست اكس. دونك لانتيتولي هنا دونك نعاود ندير لي لانتيتولي ديال هاد الكونت هذا باغ اكزومبل، سوا ندير الكونت ديالو سوا ندير كونسير لي فري دو كونستيتيسيون ديريكتومون. هنا تيطلب مني لا فالور دوريجين اور تاكس. دونك ها لا فالور دوريجين نحاول ندير واحد 5000 درهم باغ اكزومبل، و لو طو دو لا تي في سي 20%، و لو سيستيم تيكالكول ليا هي لو طو لا تي في ديريكتومون. دونك هنا عندي 1000 درهم لاحظوا. دونك جو دو ميتر 1000 درهم. مي في الحالات اللي تيكون عندي هاد لو دوسي باغ اكزومبل لي اكزونوري من لا تي في، دونك كنحط ديريكتومون لو مونطون كي فيغور في لا فاكتور اون تي تي سي لو طو لا تي في سي 0 باش يبقى ليا لو ميم مونطون. دونك هنا عندي واش لو طو لينيير او لا ديغريسيف. دونك في هاد الحال نخدمو بلو طو لينيير. عندي مادام اختاريت لو طو لينيير دونك هنا تعطيه لو طو. دونك هنا غنختارو حنا 50 سيتادير سي 20% في لو طو، وهنا غيحسب ليا باغ اون. دونك ها هو كتب ليا 50. من بعد غنجي هنا لا دات داكيزيسيون غنديرو ليه باغ اكزومبل ديبي ديكزارسيس 01 دونك 01 اي 2014 حنا خدامين فيها. دونك ليزاج دونك غنخلي نفس لا ديوري. دونك هنا امتى كنديرو لا داكيزيسيون باغ اكزومبل شريت انا هذا الماتيريال في لو موا جونفي مي ما غادي نخدم به حتى لو موا 4 لو موا 5. دونك هنا كيكون عندي دونك كاين ديفيرونس ولا ان ديكالاج في هذا لو مونطون. هنا دونك كنمشي بلا لا ديوري ديال ليزاج. في هذه الحاله نعتبروا بان لا ديوري ديال لاكيزيسيون ايت ايغال لا ديوري ديال ليزاج. و لو سيستيم دونك يحسب لي اوتوماتيكمون لا فان ديال لامورتيسمون. دونك الا خدينا 50 بلس 2014 حتى لهذا عطاتنا لو 31 12 2018.
دونك ها هو. دونك هنا كنشوفوا هذا واش فيكس ولا موبيل. دونك بالنسبه لنا لي فيكس كنشوفوا هاد لو ماتيريال ولا هاد لا بريستاسيون ولا هاد لا شوز اللي حطينا هنا واش هي نوف ولا اوكازيون. دونك بالنسبه لنا نحطوا اوكازيون. واش سيرفيس ولا اور سيرفيس. هنا دي زانفورماسيون باش هنا يدوز لك ليكريتور كونطابل. دونك هنا ولا الريكوبمون او نيفو د لا تي في على حسب اللوجيسيال اللي يخدم. دونك هنا تعمرهم ولا ما تعمرهمش ما عندوش يا با ان امباكت. دونك هنا غندير نيميرو د فاكتور باغ اكزومبل سي اكس اكس الكود فورنيسور. دونك هذا ضروري 44 11 باش هو باش غيخدم باش يدوز لك ليكريتور كونطابل. دونك الا عندي ان كونت ولا ان سو كونت اللي ديجا كريتو راه غنعطيه السميه. دونك في هذه الحاله ندير 44 11 ليدونتيفيكاسيون فيسكال اللي عندي الفورنيسور لو نون ديال هذا الفورنيسور هذا لادريس ديالو اي لا فيل. صحيح. دونك ملي كنكمل هذا لو طابلو هذا تنكليكي هنايا كما لاحظتوا ها هو ديجا لو طابلو بيان رومبلي. دونك ها هو عطاني هنايا لي زانفورماسيون. من بعد صافي تنخرج من هنايا تنسد جو فيرم. دونك تنرجع للإيموبيليزاسيون تنجي لهاد لي زيموبيليزاسيون ديال ليكزارسيس وهنا جيستيون دي زيكريتور دي زيموبيليزاسيون. دونك تنكليكي في هاد لا بوطون دونك اللي فيها كيفيغور هاد لي زيليمون هادو. دونك نحاولوا نبينوها. دونك هنا عندنا ليست داكزيسيون عندنا لا ليست ديال لي دوطاسيون ديال ليكزارسيس دوطاسيون ديال ليكزارسيس في الباساج ليست دي سيسيون اي روتري ديال ليكزارسيس و ليست ديال لي زارتيكل. دونك هنا تنكليكي في ليست جيستيون. دونك هنا غنكليكي في لا جيستيون. الوغ تنجي هنايا جيستيون تندير في حاله ما خرج لي هاد لو طابلو رومبلي تندير هنا فيدي لو باني. مي بهاد الحاله هنا عندي دو شوز يعني كرياسيون دي زيكريتور اي اكيزيسيون ديكزارسيس يعني كرياسيون ديال لي زيكريتور دوطاسيون و لا كرياسيون ديال لي زيكريتور ديال سيسيون روتري. انا في الحاله الاولى غندوز بعدا لي زيكريتور ديال لاكيزيسيون. دونك جو كليك ici تنحدد لا ديوري الديبي ديال ليكزارسيس. دونك في الحالات اللي عندنا ان بيلون خدامين عليه بروفيزوار دونك راه كنضطر انا نحدد من الديبي ديال ليكزارسيس حتى لا ديوري ديال هذاك لو بيلون اللي عندي. مي في الحاله العاديه دونك راه من الديبي ديال ليكزارسيس حتى لا فين ليكزارسيس. دونك تنكليكي على اوكي ها هو دوز ليا لي زيكريتور كونطابل. دونك ملي دوز لي زيكريتور كونطابل تنسد هنا تنمشي للجورنال ديالي. دونك هنا معليش نجي للجورنال اشا حيت لي دوطاسيون دازو باغ اكزومبل دازو دوطاسيون دازو سون كونتر بارتي وهنا انا كريت جورنال افي كونتر بارتي. دونك في هذه الحاله ماليش يدوزو ونحاولوا باش نجربوا باش تاكدوا نفسكم. دونك كنكليكي على امبورتي دونك ولا كنكليكي بكلافي اف 8 دونك تيخرج لي هذا. دونك الا ما كانوش ماركين تندير ماركي. دونك في هذه الحاله كندير امبورتي ديريكتومون. دونك تيخرج هذا الميساج هذا جو فاليد اوكي. لاحظتوا ما وقع حتى حاجه ما دازوش ليكريتور حيت سي لوجيك حيت هو جابهم افيك باردون جابهم سون كونتر بارتي ولقى الجورنال افيك كونتر بارتي دونك ماليش دوز. مي غنجي ندير نفس العمليه هنا في لود دي اللي كريتو سون كونتر بارتي. دونك هنا جو موديفي هنا جورنال اشا. دونك نفس العمليه غنجي هنايا غندير اف 8 امبورتي كنماركي لا كان ماشي اوكي وكندير امبورتي لي زيكريتور. دونك هنا امبورتي لي زيكريتور. دونك فوالا كنسد كنلقاهم ها ليكريتور كونطابل دازو. دونك فوالا لي زيكريتور كونطابل ديالي اللي ديجا انا غير عمرت لو طابلو ولو سيستيم تكلف انه جاب ليا هاد لي زيليمون هادو. دونك من بعد المرحله الثانيه هو نمشي نجيبو عاوتاني ندوز لي زيكريتور ديال لي دوطاسيون و زامورتيسمون. دونك كنسد كنرجع لهنايا عاده. دونك نفس الحاله في الاول درت لا جيستيون دي زيكريتور. دونك هنا غنفيدي لو بانيي ونعاود نكليكي. دونك لا بروميير درت كرياسيون دي زيكريتور ودابا غندير لا كرياسيون ديال لي دوطاسيون. دونك نطلب منه انه يحسب ليا لي دوطاسيون كيما العاده غيطلب مني لا ديوري باردون لا دات باش بغيت نحسب هاد لي دوطاسيون. دونك بالنسبه ليا خدمت على اون اني سيفيل دونك عادي. دونك كندير اوكي. دونك هو دوز ليا لي دوطاسيون. دونك كنسد كنمشي للجورنال ديالي. دونك نمشي لي زود دي هنا جو موديفي هذا باش نسميه باغ اكزومبل دوطاسيون ديكسبلوطاسيون او زامورتيسمون. دونك كنكليكي هنايا كيما العاده غنجي نفس الشيء. دونك اف 8 فاليدي. دونك هنا امبورتي. دونك هاد الخانه تخرج هاد لي زانفورماسيون اللي تحاولوا تشوفوهم بالتالي ماشي يبانش ليه ليمون. دونك هما دونك كنكليك على امبورت لي زيكريتور ماركي. دونك امبورتي اي فوالا. دونك اون فوا تنسد دونك هما ديجا لي زيكريتور كونطابل ديالي دايزين عادي. دونك باش نتاكد هاد العمليه درت واش ديريكتومون داز صحيحه وداز كلشي لي بيلون. دونك كنجي هنا بور فاليدي لي زيكريتور. دونك كنجي لليكون هذا كنكليكي
تيخرج لي هاد لو طابلو. دونك هاد لو طابلو دونك يخرج لي هاد لو طابلو عباره باش نشوازي اشنو بغيت انا بالضبط. دونك عندي هنا sauvegarde plus diagnostic، sauvegarde plus diagnostic le gros livre état de synthèse، gros livre état de synthèse، gros livre بوحديتو، gros livre état de synthèse، gros livre. دونك انا غنجي ديريكتومون لهنا ميثود مانيوال. دونك غنجي الميثود مانيوال، كنكليك على ميثود مانيوال، كنجي هنايا كندير état de synthèse جو فاليد. دونك هو السيستيم تيدوز التريتمون ديالو. دونك كنسد كنجي هنا بنشوف هاد لا ليست ديال لي زيتان سانتيز. دونك هنا اللي عنده سوا اف 7 دونك اولا اف 6 بور ماركي. دونك كنماركي هذا كندير اف دونك اف 7 دونك اف 6 بور ماركي اف 7 بور امبريمي هاد لو بيلون باش تشوف انا لو بيلون ديالي. اي فوالا. دونك كيما تلاحظوا هنا في لو بيلون عندنا ليزيموزيسيون اون نو فالور، عندنا واحد لو مونطون بغيت ديال 5000 درهم اللي دازت فيه لا دوطاسيون اللي هي لانويتي كانت 1000 درهم، وبقى لنا في لو نيت 4000 درهم ولا اكزيستون كان سي زيرو حيت ما كان عندنا والو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهنا الريزلtat ديال ليكزارسيس سي موان 1000 درهم حيت يلاه دوزنا جوست في لا كلاس 6 يلاه لي دوطاسيون اللي غتلاحظوا هنايا. دونك هنا في لو كونت ديال لي برودوي يشارج دونك طلع دوطاسيون ديكسبلوطاسيون 1000 درهم اللي جاب لو سيستيم ديريكتومون. دونك هنا ما تيكونش عندك الخطا وما تيكونش عندك مشكل بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا فيشي او دي دونك سو فورما اكس ام ال او نيفو ديال لا بلاتفورم ديال لا دي جي. دونك ما تيوقع شي مشكل في لو طابلو حيت لو سيستيم اللي هو اللي تكلف بنفس دونك نفس المعلومات اللي عندك في لو طابلو نفسهم اللي عندك في لا كونطابيلتي. دونك ما عمره يوقع لك بلوكاج ديال لو دي. دونك هذا هو البيلون ديالك هو كمل كلشي كمل في امان. دونك الحلقه ديالنا تكون هنا انتهت وموعدنا في الحلقه الجايه ان شاء الله.